سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان. اليوم نوجد معاكم الدجاج محمر في الكوكوت، كيجي رائع وكيوجد بسرعة وما تشبعوش منه. بسم الله، نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا معايا عندي الدجاج اللي نقيته غسلته وسقطرته في واحد الاناء. غادا ناخذ الزيت، ربع كاس من الزيت، وفي التوابل غادا ناخذ الملح، الابزار، سكنجبير، الخرقوم البلدي، تحميره، فص من الثوم، الكمون، دوامة الزعفران، غادا نفرتوها فوق هاديك التوابل كما كتشوفوا. وهنا غادا ناخد فص ديال الثوم اللي غنحكوه في الحكاكه. كيجي رائع الدجاج، كيوجد لينا بسرعة، ما كيديش لينا الوقت بزاف، غير 5 دقائق كيكون واجد. صافي غنرقدو الدجاج ديالنا حتى يترقد لينا. تقدروا ديروا معلقه الهريسه صغيرة، انا نسيت ما درتش الهريسه، حتى هي كتعطي واحد، كتعطي اللون زوين، كتعطي النكهة زوينة واللون زوين. صافي هنا غناخذ الطنجره ديالتنا، كيجي رائع الدجاج. هنا راه حكيت عليه الزعتر، كيجي لذيذ بالزعتر، كيعطي النكهة زوينة بالزعتر. وهنا كما كتشوفوا درت الدجاج ديالي فوق الكوكوط، ما دايرة فيه حتى نقطة ديال الماء، غير الزيت باش غادي يطيب. صافي هنا درناه فوق النار، غتشهدوا عليه النار شوية حتى تبدا الطنجره ديالتنا تصفر. صافي نقصوا النار على نقصوا النار نهيله حتى يطيب لنا الدجاج ديالنا ويتحمر لنا. كيف ما كتشوفوا حنا هنا حلينا عليه الطنجره ديالتنا. صافي كنخليو دابا غير يتشرب لينا شوية، صافي ونطفو عليه النار. ها هو الدجاج ديالنا واجد، شكي كيجي رائع زوين بزاف، دغيا كيوجد لينا وما كيديش لينا الوقت بزاف، 5 دقائق كيكون الدجاج ديالنا واجد. هانتوما البنات كيفاش كيجي محمر. هنا صافي راني غنطفي عليه النار. وهنا كيف ما كتشوفوا حنا قدمناه بالصحة والعافية. وهنا درت معاه بطاطا فريت، كيجي رائع ومحمر غير في الكوكوت. شو كيجي رائع محمر وما كياخذش لنا الوقت بزاف، وما تشبعوش منه البنات، ما تشبعوش منه، كيجي رائع. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ما تنساونيش من لايكات وديروا لي j'aime j'aime j'aime، وشكرا.